سوريا وين؟ بصف لبنان. لبنان وين؟ بصف فلسطين. فلسطين وين؟ بصف الاردن. الاردن وين؟ بصف العراق. ونعيد السالفة كلها. يلا. عندي سؤال، شلون تطور الاكريليك؟ لازم ممارسة. الاكريليك مو يعني مباشرة اجا واحد خبط الوان وكذا. ايش قد طولك؟ يمكن 188، يعني انا طويل اعتبر، يعني مو قصيروني. شلون نزلت وزنك؟ متابع حساب والله. متابع حساب نزل لي وزني بصراحة يعني. اي والله نزل وزني. والله انقهر عليه خطية، ما تعرف شنو ما تعرف شو تسوي وتنشر. هاي انت نفسيتك علقت لي على التيك توك وطيتك block هناك يعني، او انت بنية كنت بالتيك توك معلقة هذا التعليق. الله يعينك، الى رحمة الله. ايش قد عمرك؟ 29. إذا واحد درس بمدة 56 يوم تتوقع يجيب معدل 99 بالسادس؟ حسب شنو استيعابه يقدر يجيب. ايش قد حاليا صار وزنك؟ يعني مو قلت لكم ما قايس انا هسه. كنا نزلنا فضل جميل قلبا وقالبا. باللسن. جت حكاية. لا لا خليها خليها خليها، راح تظل هاي الحكاية إلى الأبد. ايش قد ظليت وخسرت وزن؟ 9/2، 11/2، يعني بلشت تقريبا من 18/2 هيج شي يعني. بس ها يعني هذني ايش عجب ما تقبل انتقاد. شوفوا اكو فرق بين الانتقاد واكو فرق بين شو اسمه السخرية. مثل ما انت حضرتك ما تقبل انه او ما تقبلين انه واحد يسخر منك، فبالتالي اني همات ما اقبل. اذا انت تقبل اني ما اقبل. اكو فرق بين الانتقاد. الانتقاد هو لما اجي اقول لك مثلا ما يصير تلزم القلاص بهاي الطريقة، الزمه بهاي الطريقة، هذا يعتبر انتقاد بناء، انه انا علمتك الطريقة الصحيحة، بس هذا هو. لكن اكو فرق لما اجي اقول لك ادري ايش بيك انت ما تفتهم، لازم القلاص بهاي الطريقة، لازمه بهاي الطريقة، تصير مثل الاوادم. هنا أنا راح يصير انتقاد فاشل. وصلت الفكرة؟ اكو فرق. اكو فرق بين الانتقاد وبين التدخل. اكو فرق بين الانتقاد وبين الحشرية. اكو فروقات هواية. المهم ما علينا. البنية غيرتك لحسن، ربي يحفظها، ربي يحفظ الجميع يا رب. شكرا هذا الدعاء. للجنة لو طبيت والحور جني، لاصرخ اريد انهود، شل بهذني للمشاركة. ها شنو هالحكي؟ شوفوا شلون الإنسان الصح من يحثك على الطريق الصح ويهتم بيك والوزنكم. إذا تسمع التيلو غلوسي. ايش عجب وقت متأخر تفتح بث؟ ما أعرف والله، ما عندي إجابة يعني، أو وقت فراغنا يعني. الحمد لله متخرجة وصار السوالف، بالتوفيق إن شاء الله. مساء الورد والياسمين عليك، أهلا وسهلا. يسمع غلوسي. هي هاي ألقاب غلوسي كذا يعني. مرات إذا أريد نزودها مثلا نسويها مثلا غلوسي محوسي، يعني يسمع ويغلس. لغة هاي جديدة، يعني نطرحها ان شاء الله عليكم بالسوق. شلونك هود؟ اهلا وسهلا. حاليا بالعراق لو بالخارج؟ بالخارج. ما مفكر تمثل؟ والله قدمت استمارة المهند ابو خمرة، طبوا له قولوا له اقبل هود انه يطلع وياك بالمسلسل القادم. والله جد اسولف مو شقة يعني. غلوسي فزوة تلقاه خجلانة. ايه هسه سيدي زكم قلوب تن لغة عصافير الحب. ايه كنت قبل ساكت وما تحكي، حاليا منطلق وتسولف ليش؟ والله يا اختي يعني ان شاء الله غلوس يجاوبكم. شوفوا خلي اكو اريد اجاوب على شيء. ما حد خرب حياتي، خليها ببالكم. انتو حياتي، ارجع واقول حياتي ما تعرفون عنها الا 1%، وال1% انا مشوف لكم اياه. فما حد خرب حياتي، كلها قراراتي، وخلينا حلوين ونستمر بال live هذا الحلو. Okay يلا فدوا اروح لكم. هود عادلت شهادتك بالعراق؟ لا والله ما سويت لها معادلة، لان كان اكو واحد قبلي دارس شنو، هندسة ميكانيك، و كان خطية ماشي بمعاملة وعادل شهادته وكذا، وجيبوا وودي وروحوا وجيبوا كتابنا وكتابكم، وما صار شيء بالاخير. فقلت له يعني ما اسوي شيء، قال لي لا تسوي، وهذاك يسمع هسه يعني. غلوس مغلس. ايه ايه ثواني. يا تم تنبشوني بو، كيفك؟ والله الحمد لله. ايش قد طلعت معدل بالسادس وشنو اختصاصك هسه؟ 86، ومتخرج من الهندسة المعمارية. من يا جامعة؟ من جامعة السكارية. وين صايرة سكارية؟ بصف اسطنبول، قبلها بساعتين يعني. عمرك صغير ليش هيك شيب براسك؟ نقص بالذهب. لا لا نقص بالحديد بالنحاس. سوي لنا فقرة تعليم لغة تركية. لا خلينا بالمحتوى الهندسي والرسم أحلى يعني. ايش قد طلعت بنص السنة؟ أو صدق نص السنة مقياس عليه، مقياس عليك الله جاوب. نعم حسبي الله ونعم. طبعا مقياس اختي بكالوريا هاي فدوى القلب. وش العدانة غلوس من صار لي سوعة اني احكي. والله انا حفظت 86 ايش قد يسألون. زين حلو، عندي حل. اللي يسأل ايش قد معدلك من يومكم كتبوا له 86، حفظتوه خوبتوه. يعني انا متأكد انتو هسه ينذكر هود هذا معدل 86 ودا حنحفظه تايمه. واخيرا حكى غلوسي. مبين عليك مرتاح ومريش، الحمد لله والشكر، ان شاء الله الراحة لكم يا رب. شنو تنصح طالب السادس يروح من يتخرج من السادس هندسة؟ شنو يروح؟ اختيار اللي يناسبه واللي يناسب وضعه المادي.